كل الحيوانات بتشرب ميه. الكلام ده هينطبق على السمك كمان ولا السمك هيختلف عشان بيعيش في الميه؟ يعني السمك بيشرب ميه ولا لا؟ الإجابة أيوة ولا. تعال نفهم بالراحة. سمك الميه المالحة بيشرب ميه مالحة من اللي حواليه. عشان تعرف ازاي لازم تفهم يعني ايه اوزموزيس. اوزموزيس هي العملية اللي بتخلي الميه تتحرك من المناطق الأقل ملوحة للمناطق الأعلى ملوحة. فسمك الميه المالحة بيعيش في بيئة أكتر ملوحة من جسمه، فالميه تلقائي هتطلع من جسمه عن طريق الجلد والخياشيم للميه المالحة. فعشان كده سمك الميه المالحة بيفقد الميه وبيحتاج يشرب كتير. بس مش الميه المالحة هتخليه يعطش أكتر. الكلام ده بالنسبة لي أنا وأنت، عشان الكلية بتاعتنا مش هتعرف تتعامل مع كم الأملاح ده. بس ربنا ادى لسمك الميه المالحة الكلية اللي هتعرف تتخلص من الأملاح الزيادة دي. بتكون بول مركز جدا بالأملاح عشان تطردها بره جسمه، غير إنها بتطلع جزء منها كمان من الخياشيم. سمك الميه العذبة بقى وضعه مختلف عشان جسمه أكتر ملوحة من الميه اللي بيعيش فيها. يعني الأوزموزيس هيخلي الميه تدخل جسمه برضه عن طريق الجلد والخياشيم، فلازم يتخلص من الميه اللي بتدخل جسمه دي عشان ما يتنفخش وينفجر. فتلاقي سمك الميه العذبه بيعمل بيبي باستمرار عشان يطرد الميه من جسمه. يعني ما بيشربوش ميه ومع ذلك بيعمل بيبي كل شويه. والبول بتاعهم بيكون مخفف جدا، تركيز الاملاح فيه بيكون بسيط. لو انت بتحب الصيد في النيل اكيد اصطدت سمكه واول ما مسكتها عملت بيبي عليك وافتكرتها خايفه منك. لا، هي مش خايفه، ده العادي بتاعها. كمان سمك الميه العذبه عنده في الخياشيم خلايا بتمتص الاملاح من الميه عشان تعرف تمارس عملياتها الحيويه. يعني الخلاصة، سمك المية المالحة بيشرب مية ويطرد الأملاح الزيادة، وسمك المية العذبة ما بيشربش وبيمتص الأملاح اللي ناقصاه. في سمك بقى ربنا خلقه يقدر يعيش في البيئتين، اسمه يوري هالاين. زي السلمون مثلا، بيعيش أول سنتين من حياته في مية عذبة وبعدين يهاجر يكمل حياته في مية مالحة. وفي أنواع تانية عندها حساسية عالية للملوحة، اسمهم ستينو هالاين. زي السمك الذهبي، الأنواع دي بتتأثر بأقل تغيير في ملوحة المية. والانواع دي كلها في خطر عشان الجليد اللي بيدوب في القطبين بسبب تغير المناخ ده ميه عذبه، لما يدوب في المحيط المالح هيقلل ملوحته، والانواع الحساسه دي هتكون مهدده بالانقراض. ولو طلعت بمعلومه واحده جديده انا هكون مبسوط. وما تنساش دوق.